زول مرة في اللون من القبيلية. جبت لكم اليوم كوكوطة جديدة اللي طيبت فيها الطاجين تاع الجلبانة، خرج هايل. أول مرة يعني نحي رميت القديمة وشريت الجديدة. أتيت نفتح أنولي مثلها voilà. الماركة يا كين، توالي من الماركة. خذ من الناس خذ offre نقص ناس ديال السومة. تبغي تدبر ثورة تفتحها يكون هي التالي ثوبة ثكي غاتي دبر puisque شغل ما تشبتي كذا نزيك تاع شوية نقول شوية كي الناس خذا. وفوس الصدم ذاك يغلق. الحاجة تم زواروث سهلة تفتحت وتغلقت. voilà نساس كيدو 9 طايمة. voilà تريقلي شحال تحواجض تصبب. voilà استريقليت ما تسخسيت تعبزط كان في ذاك هذه هو هذا يخسي. voilà تاكي 9 تسكسوس يدا دواكي ستاندا كي السودة هيا تسكسوت تاكي ما إلا تصفور الحاجة. voilà أخني كندير خدم الناس الأوفر درت ذي أرغوس وين يبغانا وحدية سكتن ثورة دقة نفس السومة اللي يخدم الناس. voilà ولي ثقل يعني ذا خسارة ثقل وأشكيت نقل إفسن إفسن شكيهان. voilà تنخدم مع السطايمة تصونات الصغارة. voilà thank you thank you is done is done. voilà تنسخسر تاريخ à zéro. voilà الحاجة يدهان ديك voilà. تاكي أكن حاجة حاكي تاكي 6 لترات ça va الساعة puisque تمزور اثنين زيك الموديل اثنين زيك 6 لترات ça va. واو غادي تسخسير كذا يلق. voilà OK سلام. non non إلا بقات خسي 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 خسي. voilà zéro هيا راه zéro تحبس. هيا اكن دني voilà عندي داني كوذاس ستنداكي. هذايا ماشي حاجة ماشي خيلان يعني. كندني غتايا تا maximum كنستر ضمان الداخل. هاي ديفا ناسيكي. voilà maximum اماني لا قد وضنا هذا داين وتتقلان ها تتبان ها يعني حاجة يقرزن يعني خدمت 70 pound 70 OK. ذاكي ذي لوندر. خدمت les compagnies ماشي الحوناني كلي كاث حوناتي زعما دينا بعرا ليتو. voilà اسميس شنو رانا كنليفري الناس دايما normalement ديداي ديداي كودس دايا. شدني OK بالليفري الناس تورط في الحوم كتسير بطاط. voilà ساعة 10 years warranty donc 10 سنين la garantie. voilà الحاجة هي عجبان كني كنت ندير ساعة تنبتا كي سهل تفتحت. voilà مقل اسخم ذاك وين مو يسعاني فاسنيس سميتها كنتورا يسحى ناس يسحى يا راني وي صافي تسهل سخان فينا نظن تقديميني اتنتصفاي وذا كذا نتسعى تقفلتا كذا نتزكو خفتايا voilà. ذايا mais à part ça c'est اشكي تستلها تعجبيي ونكتواد بدوغ تخدم الساكي تسبغ ديس الساكي ايوا انت تفقد الماكلة الليفرياكي الليفرياكي غتسفح من كلش داخل les recettes كان انا هاد les recettes داخل هكا ما تقارم هكا تقارب هكا كنت قارا هكا الحاجة يلهان الحاجة يعجبن خان تقديمين النيو وين يبغى نادية غادي يروح puisque انسان مازاليه هنت خدمت لنا 70,000 ثورة انت 46,000 46. OK خد ولا اونلاين كل يوم اسمي ساكن تورا شحال سنت شحال تزنوزون بصح كاين حملة غالي compagnies كي تيمقرانين كام Argos tout puisque ساعة ساعة garantie قدسان اسمي اسمايل لخرا la faute الساعة اترى غيدمود الحاجة تاع جديد بصح ما غير اثحونايا كي بعرفان اي تركيين tout ميثارز داين ملك la faute الساعة وقبلنا تبدلن وقبلنا مدارني صورديان والو كايني شوبيني نوك خدمة في Argos نا Sainsbury's ذاكي دي لندن و les compagnies ام دي مدن la garantie voilà puisque كنا قار تقديمين نو ساعين تا تايما يا كيتو تسكتو تا كي بلي ساعات تيكي ماشي الحاجة ماشي هذا جديد نولي ثورة الماكلة من السمكة تفغد اتمنى يعني اي تصفرحد ثورة ضرحة اتسير ذا مقبلة السباق وبعد ثيازيطة تيتخدم ديس انولي مكديفة وتغدني غير تا كيما تسيرضت تيلق تيتكسطات تاك ندوالي ام كترمت ام كتيتكسمت اتايا التايما ياكي تغل ذاكي OK من بعد ما تروح تسيرضت تيتكسط هكا هكا سهل OK puisque كاين déjà mais بدي غاسمقول غيتو سقرا كتيتكسا غتوعر غيتو ومن بعد نروح القراية قلي ومن بعد نوفاد هكا تسهل هاتي تكسا تاكوتي ومن بعد تسير تسيرت كان ما تح يسميس ما تروحض غتصبط OK حتى هي نمك تخدم الطايمه ياك نمك تساتير ومن بعد تسا stop ني OK تردا يلق سليبونج دان تنه ملا سيرضات جات اتقطار كاز دايا زيد اتسبغ ديال كي الفال ذاك ندواري كان جوايا كي نسمك خدام تا دا زوران دا زوران ماشي مثل كادني نزيخ برقيقان زور يعني ماشي مثل كادني نزيخ ثوا تجا تقطار ومن بعد عدي غتسبغ دايا زيطا كينو الصحة لهنا اثين الجواني ثورا اثرغ مكانيس لاصير يسهل هذا يغال يسهل انا كنت بوشيت فوالا اتن مسحقت اسرع تندكي اسرنا طماطيفني هكا سفلى تسكسوتني سفلى ما بعد تصفرض الحاجة صافي الخضراني غتبد ستيمني لافور هكا اللي بالنص هتسالى تساوي سينو فوس هتساين ومن بعد تسخن فراسالغ الطايمه يا كينس باش ذوق هاد الصباغ ايس فوالا هتساين هتانيهي اسمي ستيراف سكوات الشطاح فوالا. هتاني مالات كوكوط نست ريتلات. نتمنى كنت تعجب ما تعجبكم بروفيتي ما تروحاتي داغم تنقص ناس بزاف 76 46 46 pound. زعما انت même online تاوردري اونلاين. الفال تاع الكوكوطه خديت دجاجه يعني كاملة وحطيتها لداخل ودرت لها شوية توم شوية بصل وحطيت لها الملح والزيت العقاقر واسمو فلفل كحل فلفل حمر turmeric بابريكا كاع شوية شوية تاع الدوزان وحركتها واسمو خليتها شوية واسمو باش يدخلوا كاع الدوزان هذوك في الدجاجة. خليتها شوية ترتاح ومن بعد واسمو غلقت عليها خليتها تقلى بالعقل. باش نقولكم باللي يعني الكوكوطه هذه خفت اول مرة نستخدمها. انا نخاف الكوكوطه déjà يعني طرطقت عليا مرة كي كنت صغيرة ومن بعد يعني جاني يعني والله يعني من قبل ما نغلقهاش ملي عندي مع 5 minutes. كندير ليها داك غاس 5 دقائق وغلقت كان وتزير غارة عجل القوذ غتطرقد في الليل وزري غارة ميك كني كندير غا déjà تطرقد في الليل زيك صافي ثورا مازال تسقوذ في كوكوضين. الطايمه يا كيخدم غاس كان 5 minutes باش ادوعو ثان مكيف بدا يقولو الشكيث يعني يفقد ضزيد انا شكيت يعجبني وزري ما الا تسايزيطني ميتاري غف ثيكات نعميك ري غاس شي ديال شي بطاطا شنو شنو تعقايين خيرهم كتواني تجمع ني اتفقد تزيد تسخوني يعني انا نخاف الكوكوطات يعني صح على بالي كاع نسا عندهم تجربة انا الكوكوطات يعني اللي ترتقوا عليهم كاع. هذه هي الدنيا وهذه كي جديدة يعني قلت عجبتني. عندها 6 رجلات يعني صغيرة قيس قيس تقدري طيبي بها شوربة هكذا يعني حاجات يعني طيب لك حاجة بالخف وثقيله ما شاء الله qualité هايلة. هنا درت لها الجبانه هذيك و وزروديه وبطاطا. نحيت الدجاج هذاك سغاسيا زيرني جاكي حنا يخدم شي السوشي وسقيني مي فقدت التزيدانت ما شاء الله سيدي. ومن بعد جاني زعما غاية زادني الريق تاع الداخل الدجاجة قطعتها ومن بعد حطيتها الداخل باش تكمل شوية هكا. كاين زعما اللي يحطوها في الكوشة وانا لا غير simple هكذا باش كان حنا نحبو اسمو la sauce المرقه. صافي انا نحب الجواز بالمرقه ما نحبوش بلا واسمو بلا مرقه. وليدام ما نديرش بزاف ليدام. راكم تشوفوا انا درت لها غير طوماطيش تاع الحبة، ما درت لهاش تاع البواطه، يعني خرج يعني healthy food، يعني صحي وبنين تبارك الله. ان شاء الله نتمنى يعجبكم الفيديو وعجبتكم الكوكوطه تاني. اتمنى كنت يعجب سميس روسيا كي الجواز يتخدم هكا هيك كوكوطه كي تجديد يدوغي هكا. تنميرت مرة في الأول نسكرا بوندي قمني كوديا ميتسورا أكنت الخير ذا الرباح أثيم ليليث. تنميرت مرة في الأول.